بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے معزز ناظرین، آج ہم لوگ سورہ نساء شروع سے پڑھیں گے۔ پہلے اس کا نام دیکھیں، سورۃ النساء مدنیہ۔ اس کی 176 آیتیں ہیں اور رکوع 24 ہے، 24 رکوع ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کو پڑھنا شروع کرتے ہیں۔ چوتھا پارہ رکوع نمبر 12 ہونا چاہیے۔ چوتھا پارہ رکوع نمبر 12 ہے اور سورہ نساء رکوع نمبر 1 شروع سے پڑھ رہے ہیں۔ دیکھیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ النساء مدنیہ، اس کی 176 آیتیں ہیں، رکوع 24 ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها۔ یہاں دیکھیے، خلقکم، پہلے بڑا قاف، پھر چھوٹا قاف، پھر چھوٹا کاف۔ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا۔ وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا، تا کو بھی کھینچنا ہے، میم کو بھی ایک الف کی مقدار کھینچنا ہے۔ ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا، ذلك أدنى ألا تعولوا۔ وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه ہنی، ڈبل ہا، دونوں چھوٹی ہا ہے نا۔ فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا۔ وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها
إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا وسيصلون سعيرا صدق الله العظيم.